زعما كاين اون وي بازون على كاع داكشي اللي شفنا كان خصنا كان خصكم تريطيوها. علاش؟ باسكو انت عاود دخل لوغين والباسورد خاطئين. واخا هي دونك هنا كيبان لك كيصيفطنا واحد البارامتر اللي سميتو ايرور. كان خصنا نمشيو نديرو غير ان بوتي تيست بالجيستيل او نيفو ديال لاباج دو تونتيفيكاسيون ديالنا. غادي نقول ليه الا كان هذاك ليرور، الا كان عندك هذاك البارامتر ايرور ديفيرون دو نول، دونك في هاد لا سيتوياسيون هادي راه غتافيشي لنا واحد لو ميساج. دونك هذا سي جوست ان كود ديال جي اس تي ام. نمشيو لديك لاباج الاولى فوالا اللي سميتها اوثنتيفيكاسيون. دونك هنايا غادي تزيد بعدا اول حاجه غادي نزيدو هذيك بيسكو غادي نكتبوا واحد لو كود ديال جي اس تي ال، غنديروا واحد الكونديسيون. دونك في هذا لو كا خصنا اجوتيو التاغليب ديال جي اس تي ال. الوغ دابا هنا غدير الكونديسيون ديالك. الوغ باش نديرو كونديسيون بالجي اس تي ال حطها في اي بلاصه بغيتي. دونك غدير لي سي 2 بوين اف فوالا وكتعطيها لو تيست، والداخل ديالنا غنعطيوه لو تيست. دونك لو تيست ديالنا باش غنديرو بالاكسبريسيون او ال. دونك غنحلوا الدولار اي اونتر لي زاكولاد غتعطيه بارام بوين ايرور. دونك هذاك البارامتر اللي كيتصيفط لينا الا كان ديفيرون دو نول غتعطيه بوين ديكسكلاماسيون ايغال نول. كلها لداخل. لا الكونديسيون كامله تكون كتجرب لا كونديسيون كامله كنجيرها بالاكسبريسيون او ال كامله داخل كامله وسط لاكولاد. تري بيان. دونك الا كان داك البارامتر اللي هو ايرور اللي كان ديفيرون دو نول في هاد لا سيتوياسيون هادي غادي يدير لنا داكشي اللي غنكتبوا ليه لداخل. دونك انا كتب ليه ان بوتي ميساج اللي كيقول لكم كون لوغين ولا الباسورد راهم انكوريكت. سوا بيسكو هذا سي جوست ان كود اتش تي ام ال ما فيهش شي حاجه زعما اللي غادي نحتاجو فيها سي دو بوين اوت. دونك هذوك كتب غير ميساج عادي. تقدر تكتبو بشي باليز اتش تي ام ال ولا كتب ان كود عادي هكا. سا مارش. دونك هادشي هذا هو لو ميساج اللي عندنا. دونك عاود ريديماري دابا. بالنسبه لهاد البارام كنخدموا به الا بغينا ريكوبيريو شي حاجه من اليو ار ال. فوالا ايفيكتيفمون الا بغيتي تريكوبيري شي بارامتر من اليو ار ال. دونك هاد الاف ما غاديش اكزيكوتي حتى لا دوزيام فوا فين غادي نعاود نشارجيو باسكو لاباج. لا ولكن في الاول ها انت شوف معايا في الاول واش عندك شي بارامتر سميتو ايرور؟ لا ما كاينش. دونك سي بون ما غادي انيورها بحال ما كايناش. دونك لا كونديسيون ما محقاش حتى الثانيه عاد غادي يلعبها. ما عطاش سي بون فوالا. اون فوا ملي كتدخل لي زانفورماسيون انكوريكت طلع لك داك لو ميساج. دابا عاود اوثنتيفيا. صافي سا مارش. دونك اللي غادي نزيدو دابا غنزيدو في هاد لاباج هاد الثانيه هادي اللي خدامين بها بلوتو لاباج اللي من اللي اكسيديو ليها ابخي لوثنتيفيكاسيون. غادي نزيدو فيها واحد لو لين ديال ديكونيكسيون. ستادير نديكونيكتا اون فوا ملي نديكونيكتا يدير ليا ريديريكسيون ويرجعني لاباج ديال لوثنتيفيكاسيون مي فريمون ديكونيكتيني زعما الا خديت اليو ار ال بقيت عاقل عليه وبغيت ناكسيدي ليه راسي مديكونيكتي. سا مارش. دونك اول حاجه غادي نبداو بها هي غادي نرجعوا لذاك لو فيشي دو كونفيغوراسيون ديالنا. غادي نزيدوه بوين اند قبل من البوين فيرغول الاخرى. ندير غوتور على لين من الاحسن. فوالا بوين لوغ اوت بوين بيرميت اول. بالنسبه للبيرميت ال اشنو كدير؟ نورمالمون هاد بيرميت اول كت اوتوريزيها لكلشي.
ياك؟ حيت دابا حنا في الاول شنو كنا قلنا ليه كاع لي ريكويست سون اوتوريزي. دابا راه مهم. ميم الا كان عندك دي فيشي سي اس اس ولا كان عندك دي فيشي جافا سكريبت، ياك؟ وبغيتي تاكسيدي ليهم راه ما يعطيكش لاكسي ليهم. راه دابا كون كان عندنا شي ديزاين حاطينه في شي سي اس اس في شي فيشي بوان سي اس اس وكنا كنشارجيوه عندنا في لاباج ديالنا، راه غادي نجيو ناكسيديو ليها راه ما يعطيناش لاكسي، راه غيبان لك لو كود سي اس اس ما تشارجاش، غير شارجي لينا هذيك لاباج لوغين، ياك؟ ولكن مهم. السي اس اس ما غاديش يشارجي، علاش؟ باسكو ما عطيناش لاكسي ديالو. دونك في هذا لو كا خصك حتى هو تعطيه لاكسي، حتى هو خصك تقول لي فوالا دوك لو شيما فين كاين عندك فين كاين عندك السي اس اس ديالك، دونك حتى هو خصك تعطيه لاكسي عاد يقدر اكسيدي ليه. الوغ دابا ابخي ما درنا لا كونفيغوراسيون شنو اللي بقى عندنا؟ بقى عندنا لو لين ديال الديكونيكسيون. دونك اللي غادي نمشيو دابا لاباج ديالنا، غنكريو واحد الفورمولير في الباج ولكن ديالنا. دابا من ورا اللوغوت ما نحتاجوش نسبيسيفيو زعما فين غادي دينا ورا اللوغوت، زعما عرفنا لوثنتيكيت بيج. لا ديجا هو اون فوا ملي كدير اللوغ اوت راه صافي سي بون، هو كيبدا كيرجع كيدير لك ريديريكسيون كيرجعك لاباج دوتونتيفيكاسيون، هو كيعرف بانه غيخصو يرجعك لهاد سلاش لوغين. ويمكن لا بيرسوناليزا كيفاش شنو هي اللي تبيرسوناليزا؟ باسكو شاك ديكونيكسيون اون زعما. فوا انت ملي كديكونيكتا في اي سيت ويب فين كيديك؟ وي كيديك لاباج دوتونتيفيكاسيون ديالك. لا بهاد المرة تقدر رجعك لهوم ولا يقدر يرجعك لشي باج اخرى. وي بيان سور تقدر تبيرسوناليزا، راه كاينين بليزيور اوبسيون هنايا، راه نقدروا زعما الا بغيتي يرجعك لشي باج وحده اخرى غادي يرجعك ليها، ضروري غادي تكون واحد الريديريكسيون. وي دونك هنا قلتي لي نرجعوا هنا في سبرينغ للنافيغاتور. سيكوريتي شوف راه كاين بليزيور كونفيغوراسيون اللي خصها، فهمتي؟ كاين بزاف ديال لي كونفيغوراسيون اللي يقدروا يداروا بسبرينغ سيكوريتي، وديجا غير دي تريتمون اللي كيتختلف، راه كاين بزاف ديال الطرق باش تخدم هاد لابارتي ديال السيكوريتي. الوغ دابا نمشيو لاباج ديال لاباج ديالنا اللي ابخي لوثنتيفيكاسيون، ديك لاباج جي اس بي اللي في افيشيتو اللي كنديروا فيها افيشيتو. غنكرييو واحد الفورم، غنعطيو فورم دو بوان فورم اللي غنحطو فيه البلاصه فين بغيتي تحط البوطون دي كونيكسيون. دو بوان فورم فوالا، وفي لاكسيون غادي تعطيه سلاش لوغ اوت. مي قبل من ديك سلاش لوغ اوت ياك بلوتو خصنا نعطيو لوغ اوت ماشي سلاش لوغ اوت. مي قبل من هذيك سلاش لوغ اوت تفكرت هذيك ديال لا ديرنيير فوا اللي كنت قلت لكم لا ديرنيير فوا ديال كتريكوبيري لنا الكونتكست ديال لا روكيت. دونك غتعطيه دولار غير باش نديروها هنايا وتنبدلوها في الفورمولار ديالنا. دولار اونتر لي دوبل اونتر لي زاكولاد باج كونتكست سي ماجوسكول كونتكست point request point context path. Ça fait très bien. Ça fait c'est bon هي هذيك. Alors pour la هادي méthode نصيفطو بالبوست. Oui. علاش درنا هادي هذيك كتبقى تريكوبيري لك الكونتكست ديال لابليكاسيون ديالنا اشاك فوا باش ما تبقى باسكو الا عقلتي في راه هي اللي كنا دوينا عليها لا ديرنيير فوا كندوي عليها عادل ياك. وميم راه كنصيفط لكم واحد لو كود جو بونس غير هو لو كود ماشي بحالها مي حتى هو كيريكوبيري ما عرفتش واش نفس الكود ولا لا ياك. الوغ هذه كتريكوبيري لك لو كونتكست ديال لابليكاسيون باسكو البروبليم الاولاني فاش كنا يلاه صاوبنا المره الاولى البروجي ديالنا بسبرينغ كانت في الفورمولار ديالنا كنا عطيناه سلاش لو نون ديال البروجي سلاش باغ اكزومبل سيف بيرسون ياك. مي اون فوا ملي بدلنا لابليكاسيون ديالنا ورجعناها كوم اون ابليكاسيون سبرينغ بوت شدينا كوبينا حطينا هذاك الفورم. الوغ في هذا لو كا عندنا على الشمال القديم. دونك من الانفو ملي درنا كليكينا على البوطون سابميت فين دانا السيف بيرسون ديال لو بروجي القديم. الوغ كان خصو يدينا البروجي الجديد علاش؟ باسكو لو نون ديالها كنا عطيناه فيكس، كنا عطيناه لو نون ديال البروجي ديالنا القديم اللي كنا خدامين عليه. الوغ هذيك تخدم دو مانيير ديناميك كتبقى تريكوبيري لو كونتكست ديال لابليكاسيون ديالك دو مانيير ديناميك كتبقى دونك تادابتا. اي فورميلا خصنا نزيدو فيه هادي. فوالا او ليو ما تعطيه لو نون ديال البروجي ولا شي حاجه اكزاكت كتعطيه هذه. كاين شي فورميلا الفوق زيدو عندك فيه. ديجا حيد ديك سلاش سيف سلاش بيرسون ياك.
بلوتو قبل من سلاش بيرسون. نو خليها سلاش بيرسون باسكو هذيك عندنا في الكونترولر، هذه غتعطيها قبل من سلاش بيرسون. فوالا صافي سا مارش. دونك هنايا دابا خصك دير لو ليان input. ديال فوالا انبوت تيب سابميت و فاليو سميها لي كونيكسيون. سلاش لوغاوت. وي خصها سلاش لوغ اوت ناقصك تما سلاش و اوبليغاتوار خاص تكون سميتها لوغ اوت. الفاليو يعطيها فاليو دي كونيكسيون باغ اكزومبل. لا فورم non c'est juste un bouton non type submit le bouton. Donc enregistrer عاود redémarrer. C'est bon, actualiser la page. Voilà, cliquez à la déconnecter logout. خدنا اللين ديال اللوغوت. نعم effectivement خدنا لو لين ديال اللوغوت. ما logout خدناش لوثنتيفيكاسيون. لا ولكن دابا واش ديكونيكتينا ولا لا؟ دابا رجع شوف الكونسول واش عطا فيها شي ايرور. واخا بلاتي انا غادي نرجع مثلا نحاول ندخل. افيشيتو لا ديكونيكسيون ما دازتش. لا كونسول ما فيهاش ايرور. من بعد هذه كونتكست بات قبل من لوغاوت كاينه سلاش ياك. هنا enregistrer. سي بون صافي. طبعا دابا دازت وديجا فوالا راه شتيها شنو عطاك. دونك الا بغينا نعاودو حتى هي نتريتيوها. الوغ دابا راه صيفط لك واحد البارامتر تريتيها حتى هي، صيفط لك واحد البارامتر شنو سميتو لوغاوت ياك. دونك رجع دابا لاباج دوثنتيفيكاسيون، زيد واحد الكونديسيون وحده اخرى، قول ليه الا كانت لوغاوت ديفيرون دو نول. في هاد لوكا غتزيد واحد زيد ليه ان بوتي ميساج قول لكم كوا راك ديكونيكتيتي. لا ولكن ماشي هنا صلاح الدين باسكو فين صيفط لنا البارامتر في لا بروميير باج ديال لوثنتيفيكاسيون. فوالا دونك لا ماشي في الالز. ديجا الالز ما كايناش هنايا في الجي اس بي. راه ما كايناش الالز وما كايناش حتى الالز اف. الا بغيتي الالز اف راه كتخدم بلا سانتاكس ديال تشوز لا ماشي جافا ايفيتيها او ماكسيموم. غتخدم بلا سانتاكس ديال تشوز وين اللي بحال سويتش كيز، باسكو سويتش كيز راه كترومبلاسي لينا الاف والالز اف ياك. دونك هنايا في الجي اس بي راه عندنا تشوز وين اللي هي كترومبلاسي اللي بحال لا سانتاكس ايكيفالون ديال سويتش كيز بجافا. دونك فيما تكون عندك شي كونديسيون اف ولا ايلز اف ولا شي حاجه هكا، ما عمرك تخدم بالكود جافا، خدم بهذه الثانيه. داكوغ دونك ندير بوان لوغاوت بوان لوغاوت ديفيرون دو نول. دونك دابا عطي ميساج قول له فوز ات بيان ديكونيكتي ولا شي حاجه.
سي بون ديجا دار Ça marche. C'est bon. Ça marche. Oui. Donc, c'est concernant la partie de la déconnexion. Donc, d'abord, غادي نشوفوا شويه ديال la gestion ديال les rôles. كاين بزاف ديال الحوايج اللي تقدروا تشوفوهم في سبرينغ سيكوريتي. حنا كنشوفوا داك الشيء الاساسي اللي غادي تقدروا تحتاجوا وتخدموا به. الوغ اللي غادي نشوفوا دابا هي لا بارتي ديال la gestion ديال les rôles ياك. من بعد ندوزو نشوفوا زعما كيفاش نقدروا نتكونيكتاو ابارتيغ من لا باز دوني باسكو دابا لا ليست ديال لي زوتيليزاتور اللي عندنا في لابليكاسيون ce sont des utilisateurs fixes qui sont enregistrés في la mémoire. من بعد نشوفوا كيفاش نقدروا نريكوبيريو لا ليست ديال لي زوتيليزاتور ابارتيغ من لا باز دوني. مي قبل من هذا الشيء قلنا نشوفوا لا بارتي ديال لا جيستيون ديال لي رول سيتادير كيلكو رول نعطيوهم دي زاكسي و دي رول وحدين اخرين نعطيوهم دي زاكسي وحدين اخرين. الوغ حنا نعتبروا بان هاد سلاش بلوتو فينا نرجعوا الكونترولور ديالنا الكونترولور رجعوا الكونترولور ديال البيرسون ياك. الوغ نطلعوا شويه للفوق. الوغ نعتبروا بان باسكو في الفوق شنو عطينا واحد الريكويست مابين ياك في لا لين 20 عطينا واحد الريكويست مابين في لا لين 20 عطينا واحد ريكويست مابين اللي هي سلاش بيرسون ياك. الوغ نعتبروا بان اي روكيت اللي كتبدا لينا بسلاش بيرسون سلاش شي حاجه واحده اخرى ما بغيناها تكون اكسيسيبل الا بالنسبه لان ادمين. دونك كاع لي زو ار اللي عندنا هنايا ما يكونوا اكسيسيبل الا بالنسبه لواحد لو رول ادمين. دونك شنو درتي ادمين ودرتي موديراتور ياك وي ولا بلوتو هاد سلاش بيرسون بدلها رجعها سلاش ادمين سا مارش. دونك كاع اللي كتبدا بسلاش ادمين سلاش شي حاجه واحده اخرى ما بغيناها تكون اكسيسيبل الا بالنسبه للادمين. دونك كري دابا شي كونترولور واحد اخر غادي يكون ديال الموديراتور. سمي كونترولور موديراتور ولا شي حاجه. كونترولر ويعطيه ريكويست مابين تما الفوق سلاش موديراتور باغ اكزومبل. دابا كري ليه تما شي حاجه تري سامبل نعدو ليه شي باج رابيدمون لا تافيشي غير بونجور مسيو الموديراتور. ولا نقدروا نهزو هاد لا ميثود ديال هادي ديال لافيشاج هي اللي نعطيوها ليه حتى هي. غير بغينا تكون باش بلوتو باش غير يكون واحد الفرق بلوتو صافي هي مزيان صافي سير حتى هي مزيان ناخدو هادي سي بون عطاها ليه تا هو. الوغ دابا راه ما عطاتناش مشكل لا خصك تعطيه الفاريابل خصك تامبورتي لا كلاس بيرسون وهذاك الليست دابا ايش جافا ايشير او بيرسون خصني ديك لا فاريابل. وي سي بون سا مارش. الوغ نرجعوا دابا غير نفيريفيو واش لي نون ديال في لا كلاس ديال الكونفيغوراسيون في لا ديفينيسيون ديال لي زوتيليزاتور نشوف كيفاش كتبتي نشوفوا غير كيفاش كتبتيهم لي رول ديالهم. الوغ الاول عطيتيه موديراتور بلوتو فين هو الاولاني عطيتيه ادمين والاخر عطيتيه موديراتور سا مارش. دونك اللي غادي نديرو دابا سي كو في لا كونفيغوراسيون ديالنا ابري اوتورايز ريكويست من بعد اوتورايز ريكويست غادي نحيدو هذيك ان ريكويست اوثنتيكيتد ولا نقدروا بلوتو نخليوها بوغ لي زوتر حيدها دابا بوغ لانستون حيدها وغتعطيه بوين
int matchers int لا int فوالا كاينين ثلاثة. بلوتو اللي غتاخد اون شين دو كاركتير اون بارامتر خد فوالا غتعطيها اونتر لي دوبل كوت سلاش ادمين سلاش ايطوال ايطوال. دونك غنقولوا ليه كاع اللي كتبدا بادمين ايطوال ايطوال غتعطيها بوان هازرول بوان هاز هازرول وعطيها لو رول اللي غيقدر اكسيدي لها. قلنا لو رول اكسيدي لها هو ادمين ياك، وغتعطي عاوتاني ارجع دير غوتور على لين عطيها بوان انت ماتشرز فوالا وديفيني الثاني. ça marche déjà عندك بوان دونك انغيستري. الاولاني هو هو الادمين ياك وي ça marche. دونك دابا عاود روديماري. الوغ دابا اوثنتيفي حاول تاكسيدي ديال بلوتو اوثنتيفي كاع دابا هذاك الاولاني ما عطاكش لاكسي كاع. سي ما كاينش ديك لاباج ديال. دونك نبداو بالموديراتور. اللي بغيت دابا الموديراتور دابا راك اوثنتيفي حاول تسكن فوالا عطي سلاش موديراتور تحاول تاكسيدي ديال ادمين. دابا هذه ديالو خصو اكسيدي بلوتو عطي سلاش ادمين لا ديجا هو ما عندوش هذا الشومان هذا فهمتي. لا حاول تاكسيدي لشي حاجه ديال الادمين عطي بوان ادمين بوان افيشيتو. هنا راه ما عطاكش لاكسي وي راه فوالا راه عطاك فوربيدين هنايا. دونك دابا اللي عنده الحق فيها عطانا لاكسي ديالها ياك. باغ كونطخ ديال ادمين ما عطاناش لاكسي ديالها. ديكونيكتي دابا كونيكتي الاولاني حاول دابا تاكسيدي ديال الموديراتور عطيه موديراتور سلاش افيشيتو. وي شي ما خدمش. ما خدماش دونك عطيه ديالو سلاش ادمين ça marche. دونك هنايا كنوليو كنجيريو لي رول اللي عندنا كاملين. ديجا نقدروا نزيدو حتى لاباج ديال اكسي ريفوزي ستادير الا كان عندنا شي اكسي ماشي هو هذاك ياك. باغ اكزومبل اليوم يبقى يعطينا هذيك لاباج يدينا لو ديريكسيون ويعطينا واحد لاباج وحده اخرى. وي المهم كيف ما قلت لكم كاين بليزيور كونفيغوراسيون. المهم نزيدو هذه حتى هي في الاخر نزيد لي بوين اند في لا كونفيغوراسيون اللي كانت عندنا. نرجع لاكليبس من بعد هذيك بيرميت اول نزيدو بوين اند ابخي لا لين 26 exception handling كاينين جوج. لا الاولى بوين access denied page وعطيه لو شومان ديال اين وحده اللي غيمشي لها. عطيه سلاش اكسي ريفوزي ولا شي حاجه اللي غادي نمشيو حتى هو خصنا نطريطيو في الكونترولور. دونك هاد الشومان هذا خصك تمشي طريطيه في الكونترولور ودير واحد لاباج
خذها كوبيها بوان فيرغول. غتمشي للكونترولور، سي الكونترولور ديال المهم كونترولور ديال ديال لوثنتيفيكاسيون تما. لا بقيتي وسط لا ميثود، دابا خرج من لا ميثود. عطاه شي باج فوالا. شوف جوست ان ميساج غير باش نتيستيها. دابا عطيه ديال الموديراتور فوالا كيدير لك ريديريكسيون كيديك لهاد لاباج بالنسبه لي دو بروفيل سا مارش. المهم كيف ما كيبان لكم هنا راه الكوتي ديال السيكوريتي راه ما كنبقاو كنجريو فيه حنا والو، كيولي لا سيكوريتي ديال لابليكاسيون ديالنا كامله كتولي كنجريوها حنا غير بلا كونفيغوراسيون، بحال غير كنديروا ليه اون ديسكريبسيون. لا لاحظتوا معايا هادشي اللي عندنا هنايا راه كله بحال كنكتبوا في ان باراغراف، كدير ليه غير لا ديسكريبسيون وهو راسو اللي كيتكلف بكل شيء. دونك كيجري لنا لا سيكوريتي كامله بالجيستيون ديال لي رول بكل شيء. نشوفوا لا ديرنيير بارتي قبل من الباز دوني نزيدوا اون اوتر بارتي وحده اخرى هي ديال اللي تهضروا بلوتو حتى هي تحتاجوها، ديال نفترضوا عندنا اون باج ياك، مي في هذيك لا باج نقدروا نحتاج بغينا في نفس لا باج ان كونتوني يكون بالنسبه للادمين وكونتوني يكون بالنسبه للموديراتور، ولا تكونيكتا الادمين يتافيشا ليه هذاك لو كونتوني ديالو، ولا تافيشا الموديراتور يتافيشا ليه هذاك لو كونتوني ديالو. عرفتوا البزوان، عرفتوا شنو خصنا نديروا دابا ياك؟ لا واش باغيين متبعين معنا ياك؟ وي زعما خصنا نسيباريهم. دابا غادي نكريو باج وحده بغينا ان غنحطوا فيها ان كونتوني، مي داك الكونتوني بغينا الا تكونيكتا لادمين بلوتو لادمين فوالا يعطينا داكشي ديالو، ولا تكونيكتا الموديراتور يعطينا داكشي ديالو. بحال باغ دونك اكزومبل هاديك ليست يكونوا فيها لي زاكسيون بالنسبه للادمين وبالنسبه للموديراتور ما يكونوش لي زاكسيون. فوالا ايفيكتيفمون. دونك في هذا لو كا نكريو بعدا واحد الغوت اللي يكون كوما بيناتهم بجوج، كرييه بوحدو. كونترولور اخر ياك، اه خصني كونترولور اخر. واخا ولا حطو غير مع داك ديال لوثنتيفيكاسيون غنتيستيو به. صيفطوا لشي باج وديك الباج كتب فيها جوج ديال كتب فيها بونجور بونجور ادمين والاخرى بونجور بونجور موديراتور.
فوالا دونك أول حاجة دابا غادي نحتاجو سيكو غادي نحتاجو واحد التاغليب ديال السيكوريتي ديال Spring Security دونك قلب عليها صلاح الدين راه عندها springframework.org.security.tags سي بون هي تري بيان دونك دابا هنايا غادي تعطيها غتحل هذيك التاغليب غتعطيها inferior sec.authorize على حسب البريفيكس اللي عاطيه لا البريفيكس ضروري تبدا به هو الاولاني هو سي دو بوين authorize ما عرفهاش نورمالمون كان خصو يعرفها واخا اعطيها access اسباس ولا بوان لا espace oui espace access égal has role entre les doubles quotes has role ou entre parenthèses entre les simples quotes le rôle ديالو entre parenthèses entre les simples préciser là le rôle ديالو admin c'est bon غادي تسدها ونورمالمون خصها تسد في الاخر فعلا الوغ في الداخل ديالو عطيها لو كونتوني ديالو دونك انا افيشيو لي هنا بونجور ادمين ولكن نسينا شي حاجه تما ماشي هي هذيك لا بالنسبه لافير ميسيو غنعرف راه هو اللي دار لافير ميسيو وحده وي غادي يكون حدا بحال ديال الموديراتور اسمح لي والا راه خصنا ناجوتي واحد ديبوندونس قلب على واحد ديبوندونس ديال سيكوريتي تاغليب داكشي علاش ما عرفهاش وي وي كاين ديجا طلعوا لي ديجا شي بان ليه هنا مع ليكزومبل ديك الطاكلي وي عطاو لي مع الطاكلي وي سي بون انregistré حيد لي هذيك لا فيرسون يحيدها كاع ونعاود انregistré سي بون جا دابا لاباج سي بون خليها حاول تريديماري السيرفر ما شانجيتيش لو رول واقيلا الموديراتور ماشي لو رول نشوف واقيلا شونجي نشوف سي فري
دابا شكون اللي مكونيكتي الموديراتور ياك ولا لادمين؟ لا لا لادمين دونك دابا غادي حاول تاكسيدي لهذيك لاباج اللي اشنو سميتها شنو الشمان ديالها اللي عطيتها عطيناها ادمين مود واعله ادمين مود سلاش فوالا عطاتك بونجور ادمين صافي سا مارش دونك خدامه دونك انا كتبقى تفلتري في لو كونتوني ديال لاباج ديال بوغ شاك اوتيليزاتور كتبقى تافيشي لي لو كونتوني اللي بغيتي دونك هادشي كيف ما كتشوفوا راه كلشي راه سي سبرينغ سيكوريتي اللي درنا هاد لا جيستيون كامل سا مارش مفهوم هاد لابارتي وي عافاك ما كاينش شي انوتاسيون ديال الهوم بيج ديال اوليومير فين فاش من بعد لا ديكونيكسيون لا من بعد لا نوتيفيكاسيون حيت ديما كنبقى نطابي داك اللين وي مانيوالمون كاين ديفولت ما عرفتش على اكزاكتومون مي كاينه انا نقولها لك غنشوفها مي هادشي مفهوم دابا ياك مفهوم وي هادشي وي سا مارش دونك ناخذ واحد 2 مينوت نرتاحوا فيها باغ لا سويت نجيو نخدموا على لا باز دوني بالجي بي ار سي بون دونك دابا 38 قول 40 نرجعوا مع 50 نرجعوا مع 48 باش نخدموا على لا بارتي ديال الباز دوني
سي بون نكملوا. وي ماشي شويه. وي نشوف غير لي زوتر بارتيسيبون. امال، عادل، سكينه وزكيه. سي بون دونك نكملوا. الوغ اللي غادي تري بيان. دونك اللي غنشوفوا دابا هو باسكو دابا لا كونفيغوراسيون كلشي راه بحال بحال ياك. اللي غيتبدل عندنا هو السورس ديال لي دوني منين جايين. دونك هنا اون دوا بريسيزي كوم كوا كو لي دوني ديالنا لا ليست ديال لي ستيليزاتور راهم جايين من الباز دوني. مي هنا جو بون سي ميو نخدموا في ان بروجي واحد اخر جديد من غير هذا، ولا حتاجينا شي حاجه نجيو نكوبيوها من هذا. دونك نكرييو بروجي واحد اخر، نيو دايناميك كيو بروجيكت، بلوتو باردون سبرينغ ستارتر بروجيكت. الوغ سميتها هو شي حاجه فوالا مزيان. و ديفولت باكيج سي كومبون اون ديف صافي سا مارش نيكست. دونك خذ هذوك الثلاثه الاولين غيكون مخليهم ليك، وغادي تزيد تقلب حتى على سبرينغ سيكوريتي دابا. سيكوريتي عطيه سيكوريتي فوالا. سبرينغ سيكوريتي راه ديجا كاينه مع الاول فوالا. سي بون دونك نيكست. فينيش. Ça marche. Alors, دابا غادي نحاولوا نخدموا ليكزامبل ديالنا بجي بي اي ايبرنيت. دونك كيف ما كنا خدامين. دونك تكريا البروجي مزيان. الوغ اول حاجه نكريو عندنا الباكيج ديفولت باكيج سي كوم بوان اون ديف. دونك نكريو كوم بوان اون ديف بوان اونتيتي اللي نحطوا فيه لي زونتيتي ديالنا. فوالا دونك دابا نبداو بلي زونتيتي. اول اونتيتي نحطوا يوزر. نعطيو اي دي نون برينون اج يوزر نيم باسورد. ولا تروزيام نعطيو اي دي يوزر نيم والباسورد، ونعطيو حتى لو نون لو برينون. ناقصك ا برايفت. Ça marche. Alors نعطيوها لا نوتاسيون بيسكو سي ان اونتيتي، نعطيوها لا نوتاسيون ديال اروباز اونتيتي بعدا هي الاولى. الو من بعد الاي دي بيسكو سي الاي دي اوتو انكريمنت دونك جينيريتد فاليو نعطيوه. لا غادي تكون حتى لا ولكن ترانزاكشن ماشي هنا، سي كوتي باز دوني. هذه غير اونتيتي دابا. دونك تعطيها من بعد اروباز اي دي تعطيها اروباز ديال جينيريتد فاليو. استراتيجي non stratégie génération type point identité.
المهم غنخليو لهم دابا غنخليو لهم لي نون ديالهم عاديين ياك لي نون في الباز دوني بيسكو دابا خلينا دونك غيمشي يكري لنا طاب في الباز دوني سميتو يوزر بالنسبه غيحط فيه الاي دي يوزر نيم نون برينون بيسكو دابا عطيناهم خليناهم خلينا ما عطيناهمش ديك اروباز كونلون ولا اروباز طابل باش نبريسيزيو لهم لينا الوغ دابا جينيريو لي جيتر انسيتر بلوتو قبل ما نجينيريو لي جيتر انسيتر خليهم صلاح الدين نكريو لونتيتي ديالنا باسكو عندنا دوز اونتيتي دابا هنا غتكون عندنا اونتيتي يوزر وشاك يوزر غيكون عنده ان رول ياك دونك نكريو واحد لونتيتي رول من الاحسن سميها غير رول صافي هذه فيها تعطيها اربعه اونتيتي حتى هي فوالا دونك غتعطيها الاي دي وغتعطيها الرول نيم استراتيجي ايكال جينيراسيون تيب ما عطاش جينيريت فاليو لا استراتيجي ايكال علاش مشكل في لامبورطاسيون لا جافا كومبل بيرسيستونس بوان جينيريت فاليو جينيريت جينيراسيون تيب عطيها لاتريبيوت تحت منها عطيها انت اي دي برايفت انت اي دي فوالا سا مارش بوان ايدنتيتي صافي تعطي واحد سترينغ ديال رول نيم l'attribut من الأحسن يبدا بمينيسكول فوالا très bien donc هنا on a défini جوج ديال les entités role و user alors هنا خصني ندير لا ليزون بيناتهم دونك حنا في لابليكاسيون ديالنا دابا غادي نعتبروا في هذا ليكزومبل اللي غادي نخدموا عليه غنعتبروا بان شاك utilisateur عنده ان رول ياك دونك غادي نرجع دابا اونغوجيستري هنا دير لي جيتر انسيتر بعدا هنا باش ما نساوهمش نعم ما سمعتكش مزيان عندك جو بونس بروبليم في كونيكسيون وي نعم الكونستركتور نخليو غير باغ ديفولت بور لانستون الا احتاجنا شي واحد نرجعو نكريو الوغ بالنسبه لا كلاس يوزر غنرجعوا بعدا نكملوا لا ديفينيسيون ديالها قلنا شاك يوزر عنده ان رول دونك غيكون عندنا ان اتريبيوت دو تيب رول هنايا دونك غنعطي برايفت رول نسميه رول فوالا الوغ دابا هنا خصني ندير لا ليزون ما بين هاد لا كلاس هادي ما بين هاد لونتيتي ومع لونتيتي الاخرى دونك هنا اشنو لا ليزون بيناتهم سي كو ان رول غتكون واحد لا ليزون بيناتهم اللي هي 1 تو 1 تو ميني ملي حيت ان رول يقدر يكون بزاف ديال اليوزر ديال اليوزرز وي 1 تو ميني هنايا دونك تعطيها لانطاسيون ديال ارباز 1 تو ميني الوغ هاد لانطاسيون ديال ارباز 1 تو ميني خصنا نعطيها لا كولون دو جوانتور ديالها باسكو في هاد الكلاس يوزر نورمالمون في الطابل ديالنا ديال اليوزر غيبدا اونجستري فيه لاي دي ديال الرول اللي كاين ياك دونك لاي دي ديال الرول غيولي عندنا فورين كي هنايا دونك غدير غوتور على لين خلي هذيك ارباز 1 تو ميني حيد لي بارونتيز عطيها ارباز جوين كولون لا كولون دو جوانتور
وغتعطيها شي سميات معين name égale ID role par exemple. Entre les double quotes. Donc d'abord في la colonne de jointure entre les deux classes هادو غادي يمشي غادي يكري لينا باسكو دابا فاش غادي يكري لنا الطابل يوزر غيحط فيه واحد الفورين كي ديال الغول اللي كي انريجستري فيه الغول ديال هذاك لوتيليزاتور ça marche donc d'abord générer les getter and setter. C'est bon. Donc d'abord ندوزو la couche DAO. Donc pour la couche DAO غادي نكريو une méthode ياك اللي غادي نحتاجو بالنسبه لينا هنايا غنكريو une méthode اللي غادي تشارجي لينا ان utilisateur بلو نون ديالو. دونك غنكريو واحد يوزر ديالو فوالا. المهم دون بار حنا خدامين على لا بارتي ديال سبرينغ سيكوريتي دون نوتر بار راه كنتفكروا داكشي اللي كنا درنا في لا سيونس اللي فاتت. زيدها اي في الاول فوالا. دونك غنكريو هنايا واحد لا ميثود implement non implement même on implémente l'interface. وغادي Alors, خصني نكري هنا ان انستانسيي ديال لا غادي ندير انستانسياسيون هنا c'est-à-dire ما فهمتش. الانتريبيو ديال لا لا في الديا ولا دونك دابا غادي نكريو اون ميثود غتحط لا ميثود حطها بعدا في الانترفاس حط لا سيناتور ديالها اللي كتريتورني لينا يوزر ولا ميثود غنسميوها find by user name وكتاخذ اون بارامتر يوزر نيم public user find لا ميثود سميها find by user name. دونك لوبجيكتيف ديالنا هنايا هو نكريو اون ميثود اللي كتشارجي لينا ان يوتيليزاتور باليوزر نيم يوزر find by user name يوزر امبورطون وغتعطى اون بارامتر اون شين دو كاركتير اللي هي اليوزر نيم. ça marche. دونك دابا غتمشي لا كلاس يوزر ديالو نورمالمون اللي عاطيك كليكي على هذيك باش ندير لها فوالا. الوغ دابا هنايا خصنا نشارجيو هذيك لا ميثود. اول حاجه هاد لا كلاس نعطيوها لا نوتاسيون ديال اروباز ريبوزيتوري وخصنا لونتيتي ماناجر هنا باش نقدروا نخدموا. دونك هذيك تعطي ان اتريبيوت دو تيب اونتيتي ماناجر. عطي لا نوتاسيون ديال بيرسيستانس كونتكست سي بون. دونك هنا اول حاجه بدا بلا ديكلاراسيون ديالها هي غنديكلاريو واحد اليوزر ياك وغادي انيشاليزيوه بنول يوزر ايكال نول فوالا. وكتب دابا كتب لا روكيت اش كيو ال غتحط الكويري ديالك باش نجيبو اليوزر ديالنا. em point create query عطا from user وير user name نو في اليوزر خصني نديكلاري واحد الايميل مثلا لا واخا ولا تعطيها فواخا ولا تعطيها لها كوم بارامتر
from user خلينا نخدموا بالطريقه الاخرى دابا ديال لي بارامتر from user where user name اللي هو لو نون ديال لاتريبي égal 2 points user name 2 points. 2 points سميها يوزر نيم ولا سميها فوالا بوان فارغول كتقول ليه وير هاد اليوزر نيم ياك راه يوزر نيم هاد اليوزر نيم اللي هي اللي عندك الاولى هادي هي اللي عندك في لا كلاس ديال اليوزر ياك وهاد اليوزر نيم سي اون فالور اللي غادي نبدلوها اللي غنبدلوا اللي حطيناها دابا كوم بارامتر وغنعطيو لا فالور ديالها في الاخر لا بوان فارغول ماشي تما في الاخر صلاح الدين وبالنسبه لهاد الايكال 2 بوين هي اللي ديال هذاك دو لا بحال دابا شوف بحال قلتي لي ايكال واحد لا فالور سمعتينا صلاح الدين وهذيك لا فالور هاد لا فالور اللي عندنا هنايا لا هي اللي غنرومبلاسيوه بها دابا هذه تقدر تسميها يو اس لا بغيتي ولا ايكال 2 بوين فهمتي هادي لا هاد الاخرى 2 بوين اللي ابخي 2 بوين هادي وبار لا سويت ديك الكويري بعدا امبورتيها من بعد تقول لي كويري ديال جافا بيرسيستانس فوالا من بعد تقول ليه كويري بوين سيت بارامتر رجع على لين كويري بوين بارامتر نعطيوها ليه حنا بلو نون ديالها دونك خد الثالثه اشنو سميناها يو اس ياك اونتر دوبل كود باسكو كنت تاخذ سترينغ في الاول اترومبلاصا باليوزر نيم يوزر نيم اللي دوزنا بارامتر اللي عندنا اون بارامتر في لا لين 18 سا مارش دونك هاد الكويري غتجيب لنا الريزولتا غنحطوها في واحد اليوزر دونك غنعطيوها يوزر داك اليوزر اللي ديكلارينا في الاول غتعطي يوزر ايكال لا ماشي في سيت بارامتر يوزر انت ضغط على لين يوزر ايكال نورمالمون هذيك الكويري بوين get single result باسكو غتجيب لينا واحد سواء غتلقاه ولا ما غتلقاهش بوين فارغول غيخصك الكاست في الاول كاستيها اليوزر سا مارش صح هاد لا روكيت هادي ما فهمتيش مزيان هذه راه كوركيت عاديه بحال اللي قلتي ليه وير يوزر نيم ايكال هاد اليوزر نيم اللي عندي انا اون بارامتر فهمتي غير شديناها وسيباريناها شديناهم ورجعناهم كون دي بارامتر دونك هاد لا كونديسيون حنا اللي عطيناها بيان سور حنا اللي عطيناها قلنا ليه هاد يو اس تعمرها تعوضها لينا بهاد اليوزر نيم اللي عندنا بغيتي تخدم بالطريقه ديالك رجع خدم بها حيد البارامتر ودير لها فروم يوزر وير اي بوين يوزر نيم ايكال فهمتي لا دابا حنا في هاد لا روكيت اللي فهمت نقلبوا على واحد اليوزر اللي اليوزر نيم ديالو هو يو اس هو يو اس باش غادي يعوضها بهاد اليوزر نيم اللي عندي اون بارامتر الفوق صافي فهمتي دونك هنا كتبدا تليستي في لا دونك ديجا في الباز دوني عندنا واحد اليوزر اللي اليوزر نيم ديالو يو اس غيكون عنده يو اس دابا حنا كنكريو ان ميثود اللي غتريكوبيري لنا واحد اليوزر باليوزر نيم ديالو وي فهمت سا مارش باسكو سبرينغ سيكوريتي كيحتاج هاد لابارتي هادي بوغ لا فيريفيكاسيون ديال المود باس هو راسو غيمشي يفيريفيها باسكو لو سيستيم ديال سبرينغ سيكوريتي شنو كيدير كيمشي كيخدم باليوزر نيم كيريكوبيري لوبجي من الباز دوني وعاد كيكومباري المود باس ديالو مع المود باس اللي دخلنا ليه حتى يلقى بعدا باسكو اليوزر نيم كيكون نورمالمون خصو يكون ايدونتيفيون اونيك ياك وي بلوتو بور اليوزر نيم ياك الوغ حتى كيريكوبيري هذاك لوبجي باليوزر نيم عاد من بعد كيمشي كيكومباري المود باس ديالو كيمشي كيشارجيه من الباز دوني وهادشي غادي نشوفوه كاينه اون ميثود اللي كتشارجي كيمشي كيشارجيه من الباز دوني عاد كيشد المود باس ديالو كيكومباريه مع المود باس اللي غنكون دخلت ليه انا فهمتيني في الاول كيخدم بعدا غير باليوزر نيم صافي سا مارش دونك هاد لا ميثود دابا عديناها دونك اللي غيخصنا دابا نعدو هي لاكوس سيرفيس بوغ لاكوس سيرفيس غنكريو واحد لا كلاس اللي غنسميوها يوزر سيرفيس
الوغ نعطيوها لا نوتاسيون ديال arobase service. هاد لا كلاس il doit implémenter obligatoirement واحد الانترفاس اللي كتسمى user detail service. لا نو خلي الانترفاس نو دابا بلا ما تكري لهذه الانترفاس باسكو سي ان تريتمون ابار غدا واحد اخر غتعطى implement user detail service. الوغ اون فوا ملي كنامبليمونتي هاد الانترفاس هذا كيولي خاصني ضروري ندير لا ريديفينيسيون ديال واحد لا ميثود. هاد لا ميثود اشنو سميتها لود يوزر باي يوزر نيم اللي كتاخذ اون بارامتر ان يوزر نيم وكتروتورني لينا واحد يوزر ديتاي. سا مارش. دونك هذه هي لا ميثود اللي كيخدم بها سبرينغ سيكوريتي اللي قلت لك نورمالمون حنا غادي نعطيوها غير غتعطيها غير ليوتيليزاتور، غتشارجي لها ليوتيليزاتور اللي عنده هذاك اليوزر نيم وهي غادي تكلف غتكلف بلو ريست بلا فيريفيكاسيون ديال المود باس. دونك في هاد لا ميثود هادي اول حاجه غادي نديرو خصنا نتكونيكطاو بعدا مع الدي او. دونك غنديكلاريو واحد لاتريبيوت دو تيب الانترفاس ديال الدي او الفوق باش نقدروا نشارجيو هذاك ليوتيليزاتور. لا سميتيه اي يوزر دي او. بون فارغول عطيه شي سميه اوتو وايرد خصها ديك تامبورطا وتعطى الاوتو وايرد. فوالا الاولى وي ندير لي زاكولات. ديجا انت وصلت لي زاكولاد. لا نيو تريو نيو ديريكتومون يوزر نوت فاوند اكسبشن كنترول اسباس تعطى اليوزر نيم تعطى ان ميساج تمايا عطاوها غير اليوزر نيم ما كاينش بون فيرغول. الوغ الى هادشي فلوكي الا ما لقاش دونك الى لقاه اشنو خصنا نديرو؟ خصنا نريتورنيو اشنو غنريتورنيو؟ غير يوزرز ديتاي هذا لا لين شوف لا معايا بلوتو شوف معايا لا لين بلا ما دير الالز باسكو في كاع لي كاري خصنا نريتورنيو ياك. دونك هنا خصنا نريتورنيو واحد اليوزرز ديتاي. الوغ هاد اليوزر ديتاي هو اللي غادي نمشيو نجيبو باسكو هاد اليوزر ديالنا هاد في لا لين 20 مشينا شارجينا اليوزر ديالنا اللي فيه ليزانفورماسيون ديالنا ولكن سبرينغ سيكوريتي كيحتاج يوزر ديتاي اللي فيه لي زانفورماسيون اللي غيتباز عليهم. اشنو هما هاد لي زانفورماسيون؟ هما
la liste des rôles ديال هذاك l'utilisateur. كتسمعوني مزيان ياك؟ الو وي كنسمع. Très bien. هما l'utilisateur ou l'username ديال l'utilisateur ou le mot de passe ou la liste ديال. Donc هنا غادي نلقاو ان بروبليم في لا ليست ديال لي رول ياك. دونك هنا غادي نكريو ان ميثود اللي كتريتورني ليست رول ديال ليوتيليزاتور باسكو لي رول اللي غيخدم بهم سبرينغ سيكوريتي اللي غنحتاجوهم باش نكريو بهم لوبجي هنا ديال اليوزر ديال هاد اليوزر. دونك ماشي لا كلاس رول اللي حنايا خدامين بها. دونك هو عنده واحد لا كلاس وحده اخرى اللي هي كتسمى جرانتد اوثوريتي. دونك اون سبازون على لي رول داك الرول اللي عند ليوتيليزاتور ديالنا خاصنا نكرييو واحد بلوتو. دابا غادي نكرييو اون ميثود اللي سميتها جرانتد اوثوريتيز ياك اللي كتاخذ اون بارامتر ان يوتيليزاتور اللي عنده لي رول اللي عنده رول ديالنا لا كلاس ديالنا مي كتشارجي لينا واحد ليست ديال جرانتد اوثوريتيز. سا مارش. المهم نكتبوا الكود ديالها وغتبان لكم. دابا خليك دابا هنايا وهبط لتحت ديكلاري واحد لا ميثود برايفت بيسكو غنخدموا بها غير هنا لداخل. ليست كتريتورني ليست granted authorities. d'accord. كنترول اسباس. لا ارجع شويه مسح شويه ودير كنترول اسباس. ديال هادشي شويه ماشي صعيبه مي بلوتو عندها واحد لا سانتاك سبيسيال ديالها. سمي الفاريابل ديالك اي حاجه بغيتي ايغال نيو اري ليست ديال جرانتد فوالا بوين فيرغول. تري بيان. دونك دابا كاينين واحد الطابلو ديال جرانتد اوثوريتي اللي باقي خاوي. دابا شنو خصنا نديرو؟ هاد اليوزر اللي عندنا حنا اون بارامتر دابا اليوزر اللي عندنا حنايا اون بارامتر غادي ناخذ منه هذيك الجرانتد اوثوريتي اللي كاينه. دونك اول حاجه غادي تعطيه نريكوبيريو لو رول. غتعطيه رول ديكلاري واحد لو رول سميها رول ايغال يوزر بوين جيت رول. درتي ليه الجيت رانسيتر ديالو ياك؟ وي بوين جيت رول كاينه بوين فيرغول. هذاك الطابلو اللي ديكلاريتي في الاول اللي سميتيه granted authority point add entre parenthèses new simple granted authority. غتعطيها لداخل هذاك لو رول اللي عندنا point
get role name سميتي لاتريبي role name ياك لا سميتو غير غول لا في لو نون ديالو string لا string في لا كلاس role رول نيم سميتي role name فوالا لا حيد البارونتيز حيد داك البارونتيز سمح لي الله يخليك واحد دقيقه دونك روتورني دابا الطابلو ديالك في الاخر دابا غير باش تفهموا اشنو درنا دابا هنايا دابا في هاد لا ميثود الاولى هاد لود يوزر باي يوزر نيم شو اشنو كتروتورني معاه كتروتورني لينا ياك متبعين معايا دابا دابا هاد لا ميثود الاولى اللي كرينا في لا لين 25 شنو اللي سميتها لود يوزر باي يوزر نيم كتروتورني لينا واحد يوزر ديتاي ياك الوغ بوغ لا كرياسيون ديال اليوزر هاد اليوزر ديتاي هنايا شنو خصنا كتحتاج واحد الليست ديال جرانتد اوتوريتي اللي كيكون فيها لي رول ديال ليوتيليزاتور دونك حنا عندنا ان رول لا كلاس رول ديالنا وديك لا كلاس رول فيها اون شين دو كاركتير دونك حنا اون سبازون خصنا اون سبازون على داك اليوزر اللي عنده ان رول نمشيو نجيبوا الليست ديال جرانتد اوتوريتي ديالو دونك داكشي علاش كرينا واحد لا ميثود هنا سميناها جيت جرانتد اوتوريتي اللي كتاخذ ان يوزر ياك اللي من بعد لداخل وسط لا ميثود نعطيوها اليوزر ديالنا اللي لا لين 27 اللي كتروتورني لنا واحد ليست ديال جرانتد اوتوريتي وهاد لا ميثود هادي نورمالمون مشات اون سبازون على داك لو رول ديال ليوتيليزاتور كرينا واحد الجرانتد اوتوريتي اللي ريتورني بها واحد الطابلو هنا فوالا الوغ دابا غادي نرجعوا لا ميثود ديالنا دونك دابا خصنا هنا نريتورنيو شي حاجه الوغ الا جينا نشوفوا حط الكرسور لا سوغي على هاد يوزر ديتاي ياك الفوقانيه اللي في لا لين 26 يوزر ديتاي بوبليك لو تيب دو روتور يوزر ديتاي لا لين 26 26 وي الوغ هنا كنلقاوها هادي انترفاس ياك دونك هنا غادي نريتورنيو اون كلاس اللي كنت امبليمونتي هذاك الانترفاس الوغ هاد لا كلاس par coïncidence mais plutôt ماشي par coïncidence راه كلشي كيوقع فيها هكا سي كو سميتها يوزر الكلاس اللي كنت امبليمونتي هاد الانترفاس هذا و par coïncidence عندنا حنا نفس لا كلاس ديالنا سميتها حتى هي يوزر ياك دونك بيسكو حنا باش نديفرونسيو بيناتهم هنا غادي نريتورنيو لو شيمان كومبلي ديالها الوغ باش نريتورنيو لو شيمان كومبلي غتعطي ريتورن نيو org.spring framework point sécurité point core point user detail point user point user فوالا شوف شنو كتاخذ اون بارامتر لا ميثود كتاخذ يوزر نيم كاين بليزيور ميثود فوالا مي حنا اللي غادي نخدموا بها كتاخذ اليوزر نيم ياك وكتاخذ الباسورد وكتاخذ واحد الكوليكسيون ياك ديال الجرانتد اوتوريتيز اللي هي اللي مشينا جبناها حنا الوغ كونسيرنون اليوزر نيم شنو غنعطيوها باسكو حنا اون شارج ليوتيليزاتور هنا في لا لين 27 دونك غادي نعطيوها هذاك اليوزر بوين جيت يوزر نيم اليوزر ديالنا بوين جيت يوزر نيم pour le password la même chose اليوزر ديالنا بوين باسورد وتما ما غادي نعطيوها باسكو هنايا اشنو كتاخذ كون كانت كتاخذ الغول ما عندناش مشكل دونك غنديروا لها حتى هي لا ميم شوز غادي نعطيوها يوزر بوين جيت غول
وصافي سي بون غادي نساليو. مي دابا ماشي هي الا عطيتها يوزر بوين جيت رول ما غاديش تخدم، غتطلع لنا ايرور. علاش؟ باسكو البارامتر الثالث شنو كتاخذ فيه؟ كتاخذ Yes. فيه كوليكسيون ديال جرانتد اوتوريتي اللي ديجا حنا كريينا لها هاد لا ميثود. راه هذا هو لوبجيكتيف علاش كريينا هاد لا ميثود هذه على قبل هاد البارامتر الثالث. دونك هنا غادي نديروا لابيل لهذيك لا ميثود. اشنو سميناها؟ يوزر بون جيت لا ماشي يوزر، لا ماشي يوزر، ما كايناش هذه في لا كلاس يوزر، هذه عندنا هنا ديريكتومون في هاد الكلاس. دونك غادي نديروا لها لابيل ديريكتومون، غنعطيوها جيت جرانتد اوتوريتي. شنو كتاخذ اون بارامتر؟ يوزر ياك، غنعطيوها داك اليوزر ديالنا اللي في لا لين 27. Ça marche. Donc, il y a la configuration de la classe de service. Donc, principalement, خصنا hériter ou خصنا implémenter هاد l'interface هذا. ياك نرجعوا باش نتفكروا شويه هاد الشيء. طلع شويه صلاح الدين الفوق. باش خصنا واحد باقي خصنا شي بارونتيز هنا. Donc, on a implémenté هاد l'interface هذا. Donc, puisque on a implémenté l'interface هذا درنا واحد لا redéfinition ديال une méthode اللي سميتها load by username اللي سبرينغ كيحتاجها ضروري. هاد لا ميثود نورمالمون اشنو كتريتورني يوزر ديتاي. دونك حنا خصنا اوبليغاتوار ريتورنيو هذاك اليوزر ديتاي اون بازون على اليوزر نيم اللي غتعطينا هاد لا ميثود هذه. دونك مشينا حنا كرينا واحد اليوزر باسكو ديجا عندنا اون ميثود سميناها find user by username اللي كتلقى لنا اليوزر غير باليوزر نيم. قلنا لي الا كان نول ستادير راه ما لقاتوش ريتورنينا واحد ليكسيبسيون ياك، تروينا واحد ليكسيبسيون. سينو